كل الديمقراطيات تاع اوروبا زادت في الجزائر. جمهوريين، الثورة البرتغالية رعرعت هنا، ماريو سواريز كان هنا. الثورة اليونانية كانت هنا، الثورة الإسبانية كانت هنا. إذا دولة عندها نفوذ في البحر الأبيض المتوسط، في الدول الأوروبية، مش من اليوم. تجي أنا تدير مني دولة شمولية وما نعرفوهاش، ورانا ماشيين على هذا المنهج. البطاطا لحقت 150 دينار، 160 دينار. علاش تزيد؟ لان ماهوش الموسم تاعها، لان ما عندناش انتاج موسمي دروك. معليش تزيد 10 دينار، 5 دينار، 20 دينار، ما تصبحش من 66 دينار تطلع ل 150، 160. عيب. نمشي نستورد البطاطا دروك ولا كيف؟ الدولة الوحيدة اللي عندها الثلث تاع السكان تاعها في المدارس. واش نديرو ولا ما نديروش؟ بالنسبة للترامواي، يعني لا، من المفروض يكون ان شاء الله يكون، ما نقولكش هذه السنة هذه، يعني احنا نفوتوا الأولويات وتم الأولويات وتم الكماليات وتم. أنا قلت ونزيد نكرر ونأكد أن النظام، المنظومة الصحية نتاعنا أحسن منظومة في المغرب العربي وفي إفريقيا، حب من حب وكره من كره. وفي قطاع الصحة، أظهرت صور مسربة من عدد من المستشفيات بالعاصمة حجم التسيب واللامبالاة من قبل الكادر المشرف على هذه المستشفيات، على غرار مستشفى زميرلي. مستشفى الحروق صراحة، ممكن الحماية المدنية نتاع بشار تشري هليكوبتر، ما باش تبني مستشفى. بناء سهل، باش تبني مستشفى، تبني جامعة، تبني كل شيء سهل الحمد لله. وين راهم الأطباء المختصين في الحروق؟ حنا شفتوا في بعض الأحيان نبعثوا لتركيا باش نغركم ونقول ندير لكم مستشفى تاع الحروق هنا، ما كانش ماشي المنطقة ما تستاهلش.